ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ትግራይ ድምጽ እምነት ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ትግራይ ድምጽ እምነት ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ውጽዕ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ሓቂ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ውጽዕ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ሓቂ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ፍቅር ሓቁና ኣጎልና ኩሉ ዛዕባ ተመዛባሊ ዛዕባ ኩሉ ትግራዋይ ዛዕባ ተመዛባሊ ዛዕባ ኩሉ ትግራዋይ ግዛታዊ ሓድነት ትግራይ ከይተረጋገፀ ወይ ከትኽስ ኣብ ቁራስ መሬት ትግራይ ኮይና ድቃስ ክህሉ ኣይክእልን በሪሕነት ትግራይ ኣፈላላይኩም ኣጽቢብኩም ጉዳይ ህዝብኩም ኣቐድሙ ብሰንቂ ሕቱኽቱኽ ንሂቃል ትግራይ ተመዛባላይ ይጸንታለሁ ናይ ሁሉ ተግበር ያማሙ ቤትና ምናሱና ብዘይ ትግበር መዝባሕታት ረብሪብና ያክል ታመረበትና ናቤትና ሰርህና አንባልዕ ምናሱና ፌደራል መንግስቲ ኃላፊነት ጋር ተዋሳ ህብረት አውሮፓ ድምፅና ስምዐዮ ህብረት አፍሪካ ድምፅና ስምዐዮ አደራደርታ አካላት ኃላፊነትኩም ተዋጹ ያክሉን እዚህ ሰልፊ ናይ መወዳእታ ላዩ ትዕግስቱን ልክ ኣለዎ ድምፅና ይሰማ ንዕናውም ሰባትና ድምፅና ይሰማ ነበረበት የመልሱና ተሓታታይነት ታሪክ ካብ ዝበልና ኣይናገፍን ሸለልትነት ይኸል ቁርጠኝነት ይንገስ ያክል የغنينا خمسينا بلنا حبيرنا خطنحنا ሕራይ እዚ ድምፂ ናይቲ ንሓሙሽተ ዓመት ዝኣክል ኣብ ቴንዳን ኣብ ፍርስራስ ህንፃን እንዳነበረ ሞትን ሓስረ መከራን ዝበፅሖ ዝነበረ ህዝቢ እዩ እዚ ድምፂ እቲ ዘሕለፍናዮ ስቃይ የምቅዕ ደግም ሓሙሻይ ክረምቲ ኣብ ኬንዳ ምንባር ይኣክል ንሕና እውን ሰብ ርስቲ ሰብ መሬት ከም ሰብና ሓሪስና ሸቂልና ንበልዕ ነበርና ህዝብታት ኢና እሞ ይኣኽለና ናብ መረበትና ምለሱና ዝብል ድምፂ እዩ ነዚ ድምፂ ናብ መላእ ዓለም ክገዋሕ ኣብዚ ተረኺብኩም ካብ መላእ ትካላት መንግስታዊ ትካላትን ዘይመንግስታዊ ትካላትን ሓፋሽ ማሕበራትን ሓምሻይ ክረምቲ ኣብ ኬንዳ ይኾኑ ይመለሉ ሰማዓይ ክራኽቡ ንዕጮን ኣለዉ እዞም ህፃናት እዚኦም ኪነት ጥበብ ትዛረበላ ሞራልና ሃቦም ነዚ ስለ ዝገበርኩም ካብ ልብና መስግን በመዛባላይና ተፀዊርዎ ዘሎ ፃውራ ንምርኣይ ሓንቲ ለይቲ ሮማናት ምሕዳር እኽልተያ
حمشاي كرمتي أبكندان دهر حديرنا إلنا حنت ولاديت نحنتنا يدنت ويانا غازيتانيا حمشاي كرمتي أبدان دهر خريمنا مسكرة ميترخبنا نيلنا حزبنا يبرس يزنو ناي حنك آغا دمتا يكون نوت زلنا ناي وطعون قلون دمتنا نوت زلنا تتلمي ناي زمن سمعيت سولدو دمتنا نوت زلنا موسى سماتاتي رخب كون ناي زمن وطع حزب دمتنا نوت زلنا مو كله بغنعنا دمتنا كدام سلنا نلامو زي سلفزي زي تعوعي تزي زخونا يخون بوليتيكاو ودف زخونا يخون مرار حاكلن زخونا تخون حقر زخونا يخون أكالن كفالن فيدرال منقستي نقول كروحون لبوليتيكاوي مخصبون كوحلو فتشون عين فكدن دمغتان زما خلب كدما يزال لابوتا ليش تكفتر كندي اتي قفوعن مكرنيان زختامن عندبتو زتعصون نسخا أفكنو فتحي رتعي كركبون قبر قدوس مصحف المسالي معراف سلاسان حدن فقد شمون تزلو حيل قاليو بسوان أبو لكان باباسات قدوس سينودوس أمالات أرثوذكس توحدو بيت خريستيان تግራይ ناي جزياوي منجست تግራይ سبسلطان مرحت ሃይማኖት كمزيو من تكفعات حزبنا دمسي نخن كون زتاخاكمنا صلال سبيك محبرات بحافشو جزي غيوسد عبزيو زترخبكم بملؤهم كم اون عملو كرنعات عالم كوينكم لو متراي كيكونس بفلاي نكاب كلت شحن 13 عمت مهرج عب حزبنا تغيرو تسريحو زي فلت امو بناي بعلنا مرحي بناي بعلتنا سراويت مكرا ابز بصحنا جزي دمص بمخان زصنعهم زلهم ابدياس قرا زلهم حزبنا بملوهم እግዚአብሔር ኩሉ ዝካለ ይሞ ከምዚ ወን ከንራኸብ ስለዚ ፈቀደልና ኩሉ ፈጣሪ እግዚአብሔር ስለዝኾነ ነው ምስጋና ይብጽሐዮ ክብል ፈቱ አብዚ ሐጽር መልእክቴ ናይ ባዕለይ ኣይኮነን ዘመሓልፎ ናይ ህዝብ እዚዮ ጓሳዬ ናይ ዝኾነ دحري مرر مسوعيت حزون عبز مرر مسوعيت خوينو نزمنات تعاصيو نيرو من النشو تحاديقو تقوحيلو تدفينو نيرو بس حنا مكرا وشتقن مكرانا خمزل خوينو مكرانا ون بزح صقاتات ون زمصلنا بمخانو انتفتم ناي تግራይ حزب تግራይ صقا زخونه حفت زخونه مكراز ولدو منبركم منبر سلاما ارثوذكس توحد بيت ክርስቲያን ስለዝኾነ انه تدمጽ محالف زلو دمጽ ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን ዳይኸ محالف እንበር ድምጽ ግለይ ከም ዘይኮነ كلهم كتجنزبلنا ندلي كم تعنتو استبهال أنا بحد نجر عمن تسفات بغيو مصحف قدسون بتسفاخ نبري مخرنايو نجر جن مصحف قدوس مصحف نجرنا بتسفاخ نبرجن
اتنتسفو تسفا زفتصم سلازخونه دعنبر بخالي منقدي زي فتصم زي تفتصمو زي تقبرو نقر نسب تسفا ختتسفو اي قبعان مو قدمي زتزاربو مختل ممحدري وينما غزياوي منقست تግራይ مختل كبر اي تعامانيل صبغ مال اختفت مጨረሻ خزاربو سمي اللهمو حاب تسفا وصيو لما عنتي تزبلكمو كلنا وندليو حزون كم تستبعله حزبنا بتندا قدا تندا مكرانا صغبه خينبر نحن سعين مودعتان إذا الدباباي زيات بحزن دحار نخالي نلمعات نخالي اكبر الله دعنبر بخياتنا بخي الله خمزي تكون تسفانا لبزبن حز طرايكم تكون بيمانن بصقامن زتفنا على حزبنا نمربتو زملس الله ناي مودعتا معلتي زخونه تسفا خم زخونه امني يمو كمتناي عمن قدم عمن بتسفا سخيل غي حلف بزي تفناقيل زني حزبين منقست تግራይን لجزياوي منقست تግራይን ፖለቲከኛታት تግራይን ንምሁራን تግራይን አብዚው እጃመልና ንዝብሉ ሁሉም بسم إذ حزب زيون بسم تنزب خيا زلوان بسم توم إيدن إجرن عينن سينهم وجاز خفلون كم حسن فتمو نبت كبار كتسقروا حاضر آخبل فتشو ودعت أسكلب بنبل لا يجزي قالنا كلنا ما أنت صيون سخيفلن ما أنت يروشاليم وين أي حد قنيه خمس ولو لمي نحنا أنا أرثوذكس ترايك يكون عم تقرأي زلوا خلنا بيت أمنتكم زيو تميمنا خلوص خلنا كالي أمراس سلذي بالله نحنا خساب لمون دخيمنا دا أمبر خمتي إسحاياس نبي تزاربو ما أنت هزبي سقي بلن كم زولو نو نحنا ون تمالي خون لهم مع أنت ما أنت هزبنا دمس هزبنا خنسمع نبعث الدتاتنا خحبس بدأت عكالاتنا بعقبابو كحكمو سقمات تقرأي كفتحها بمقبار نحنا ون كل جزية تمالي بصولوت يخون بمورال يخون كله خمسة تتو خمسة بلنا حزون حزبنا نعم ربطو خساب زملس مساخاتكم مس حزبنا تطولنا حابيرنا نابربعت يوم عزن نحمورا خل حابيرنا خنعاتشو ندبو حابيرنا خنعاتشو نسألمتي حابيرنا خنقعز نسأقري حابيرنا خنقعز بإروبا كباب زلو حابيرنا خنقعز تابلو مجمرنا مساخاتكم تنكرنا خمن خدينا خنرقا قصلكم نفتشو أسيو مسبالكو مررز بالله تفلتيهم نققري مررز بالله ايو زمرر كعا خالي خوين خي كونس نبينا يزياب هراغل قال سلزخون كويو سلزي افتزم محلفو من يمود تعمل اختي زمركم انت الليو قد يبلكم من مزحف زياو حتى نجزي اخت مرك كعيا وسعات وتبكب دخاقن كتفوسك كعيا سلزبل اتا تابزيك اسئلة زم حلفا ملختي اتا تابزيك اسئلة زم حلفا ملختي كنين كتكون النات خلي عمو خلهم كتقبلوا تسفا قبر حزب تقرأي مربت كل زخونه ناي تاريخنا ناي منتن معخل زخونه واغاز خفل حزب تقرأي ببجزيو خم عصوز دقسو زلو نايز مكرا كله مسرتو انتايو خوينو لكم كتحجو الله وكم نمن تايو زدقسنا زلو
تاريخ حزب تግራይ ንድሓር ተመልስኩም رأዩ መናእሰይ ሊቃውንት ንዘመናት ንሽሕ ዓመታት ተመልስኩም እንተጽኒዕኹም ትግራዋይ ህዝብ ትግራይ ታም መከራ ዝተላቀቀሉ እንታብ ጽንተት ዝቆመሉ ዘመን አይነበረን ሎሚ መናልባት ምር መወዳዕታ ኮይኑ ደዓ 360 ዲግሪ ተዓጺና ክንመውትን ሓንሳ ክንጠፍን ወይ ድማ ከም ዲያፍራ ክንጠፍ ወይ ድማ ከም ካልኦት ኣብ ገጽ ምድሪ ኸይንርከብ እኳ ትሕቲ ምድሪ ታሪኽና ኸይቁፈር ተቆፊሩ ኸይርከብ ኣብ መወዳዕታ ሰምዕናዮ ናይ መወዳዕታ ኣዋጅ ህዝብ ትግራይ ካብ መከራ ታብ ጽንተት ዘቆመሉ ዘመን ኣብ ታሪኽ የለን ንምንታይ ከም ይኸውን ኣሎ ናይ ርሑቕ ዘመናት ንግደፎሞ ኣብ ዝሓለፈ ድሕሪ 67 ዓመተ ምህረት ድሓር ህዝብ ትግራይ ን17 ድሕሪ 60,000 ል100,000 ኣካል ጉዱእ ዋጋ ከፊሉ ነቶም ሎሚ ዝበልዕዎ ከመንበጣ ክዳን ምኽዳንን ህልውናኦምን ዘረጋገጸ ህዝቢ ተመሊሱ ኣብ ከምዚ ዝበለ ሓደጋ ዝወደቀሉ ንምንታይ ምዃኑ ክርዮ ይግባእ እግዚአብሔር ፈሪዱና አይኮነን እግዚአብሔር ታብካሊ ህዝብ ንሕና ካልዓት ኃጢአት ጌርና አይኮነን ንሕና እግዚአብሔር ዝሃበና ጸጋ እግዚአብሔር ዝሃበና ጥበብ ዘይ ምጥቃምና ናይ ቦታትና ታሪኽ ገዲፍና ደቅ ሓዊ ሓመኹሽቲ ስለዝኾንና በፍላይ ድማ ናይ መራሕትና እንተዶ በሃይማኖት እንተዶ በፖለቲካ አመወዳታ ወጽዮም ስልጣን ክረጋገጽ ከሎ ለህዝብና እናገደፉ ናይ በዓልቶም ክብርን ናይ በዓልቶም ስልጣንን ናይ በዓልቶም ዝኾነ ነገር ስለዝሐስቡ እቲ ዋጋ ከፊሉ ዘድሕኖም ህዝቦም ንድሓን እናገደፉ እቲ ዋጋ ዝኸፈሎም እቲ ፍድገሊኦም ሓንጊርዎም ንገሊኦም ታተቢልዎም عوامبر مسقلهم ندحري دربيهم مسلا زخدو إنه حزبنا تقود عكال تعالي سقوا فرق على زير خبة تفلتيهم مادي سبب أمساته زغل جكنا تقدلايز نبرة ندحري تمليسو قاساي ويدما ورديان خانو قعدل زير خبة زغل مكراز حلفه إزيابير فريدنا خي كونس بعلتنا زمتنا يايو السحالفنا خاء نصر 3 عامات ما نعدي إثيوبيا برهان كوينو تقراوي واقع خفيلو أما ودات حز خاء تملكتوه تابقت مدرخ طفت فرينوه እግዚአብሔር ከአድማ በቦታትናን በጀጋኑ አቦታትናን በሁሉ ሐዲሩ በተዋጋዝ ከፈለ ዲያስፖራ ህዝብና ሐዲሩ እንሆ ዝበለና ኃይሊ እንሆ ተባላታ አኻኺብና ስለዚህ ህዝብ ኸአ وعلى بريتوريا تابز فرام كنداي كويناتا تامزابل حزبي حزب تግራይ كنداي عمت غيرو وعلى بريتوريا تابز فرام كنداي غيرنا كلت عمت هي مالنديو لولودي حلفنيو نمنت عايزاي فصام زلو غدلتون ايمنيو بعد تاع صلافت حد صبي يخونكمما انت ناي تمن انققحو طوي مغب مركام مالتيو وانا نحن عين حزوون سراخنا يننا حزوون كنت عامت ملو البريتوريا خيف الصم نتفصامي عكالتي جنوسايد فصمنا كلنا تحبابيرنا سميرنا تعواقفنا تعامامنا عيونا حزبنا غيرنا مخيال تقبلنا نحنا حلخلخ كنبل نحنا العلاي تحتاي كنبل نحنا أبكلخ نتمر حزبنا ونا وزينا يمتصحون ناي صلاة قدي عبي تخونكوا نحنا ونا وزي تحتتينا أبدي زلخا حزبي خام حزب تيكونس مريحنة هايمانة يخون مريحنة جياو منجستي يخون ناي بوليتيكا أكالات يخون والبريتوريا ناي خيف السم ناي بعلتنا قلتون وسيقنا لنا سلذي تاولم معنتي يا أخلو كلنا نسمر نحبر ناب حدا نمسا ناب مربتون حزبنا نمل الصويت ناي مقت حدا ملختي بمغزال إثيوبيا منجست بلصقنا
حزون يعقلون بللنا يعقلون حزبنا خمتي نبي እግዚአብሔር ዝበሎ ንህዝበይ ልቀቅና መረበቱ ይመለስ ንኸምልኸኒ መልሶ ከም ዝበሎ እግዚአብሔር ብሙሴ ገይሩ ንሕና እውን ናይ መራሕቲ ሃይማኖት ንብለለና ናይ ኢትዮጵያ መንግስት ኣብ ኢትዮጵያ ዝኒኹም ሃይማኖት ተቋማት زحلف حلف الله حزي يخونون حزبنا ننام ربطو خملس اجامكم كتوازو نحنا نهيمانو تبوتات امونغو اما اخرت قفعوينا نزوعكم الله اما بطوعتنا تقبلوا حاضران لنا نهي مودات عملختي نحنا كم لا هيمانوت بوتات كم قدس سينودوس أرثوذكس تواحدو ቤተክርስቲያን ትግራይ ኣብዚ ሓለፈ ናይ ረኽበ ካህናት ጉባኤና ዓብይ መልእኽቲ ሕሊፍና ኢና ዝሕለፍናዮ መልእኽቲ ካሊእ ይኹን يأخلو يخونو ህዝብና ይመለስ ብዝብል ንመንግስቲ ትግራይ ናይ ፖለቲከኛታት አባላት لمنجست إثيوبيا ناي أفريقيا حبرت هالدرادرتي observers نسخوننا أفريقيا ناي كالوت علامات ناي يونايتد نيشنز ملكتهم عكالات حزبنا على الزمن كي يخرم أبزل بتشندا كي يخرم ملسوه إلا مصوعتا تام مقرام للعلي إذن تيزي تقوروا خينكم غير كلتنا غير كنقبرنا النام الاختلافنا على فالله يتحدن تعيو نحنا هايمانو تبوتات هنصا يكوننا كنحلو هنصا بيت كريستيان كنحلو وي كنمرح يكوننا تصوعنا نحنا هايمانوت بوتات نتم بوليتيكኛታት حاويشون سبنا يخون سب كله عبوتاتن مرحتنا ስለዚህ እዚህ ስለዝኾንና እዚህ እንድሕር ዳዓ ዘይትኾኑ ገይርኩም ግን ናይ ትግራይ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን ቅዱስ ሲኖዶስ ዓለም በዓለም ድምጽ በመሃብ كل ነገር መስቀሉ ይኹን ድባብ ሒዙ بزي مريحنة وعرقاقيسون مجمريا نمودعتان نعلم دمسو خسمعيو كم زحيي صلال سبك بعبراس زقبرو أرثوذكساوي تواهدو بيت كريستيان تقراي جافنا جافا بعلم ذلو عبيات كريستيانات أو تقراي ذلو عبيات كريستيانات كل حزب بحوان بنقص وطيو إذا دمسو نابك زيابهيرنا علمن كفلتيونا لنا عينا مبل كلاي حزول لهم عنتين تزي عخيلو حزولنا إثيوبيا منجست لبقازيو ناي تقراي جزياو منجست لبقازيو ناي فوليتيكኛታት ዘለኹም እውን ልብገዚኹም ነዚ ህዝብ እዚ ምን ህዝብ ትግራይ ተጣውልኩም ዛ ናይ ጸው መጸዋዕታ እዚያ ናይ መወዳእታ አንተ ዘይገርኩምዋ ታቅዱስ ሲኖዶስ በላ ኣብ ቀረባ ጊዜ ክንፍጽም አይና ምክንያቱ በመንፈስ ቅዱስ ተዘረበ ነገር አይቀርን ማለት እዩ كنو هالسماعنا مبل كالاي نقبرو إذا أنا علم سسمعنا تذكريهم كرتش عشر تسلستن تقرأي أبصر ما تبزنا ورتلون شمن تورحي كل مسك حدنا صوم تقرأي بزبل كلنا أنا وإግዚአብሔር بمودقنا እግዚአብሔር سمع الناس حيل غير الناس ندحدا تبلسنا مبرك ندي تعمرينا هنا اندحر عزي تخون كوينا غني ناي موداتا كل بامنتو كم ارثوذكس والبارثوذكس انترون سلستن انترون اربعته تنقاساقس زيبل كله تم زبللو ناب እግዚአብሔር ድምጽና ንጽዋዕሎ እግዚአብሔር ንነግረሎ ከም ጾማ አስቴር ጾማ መርደክዮስ ኃይልን እንኳናጽፈልውን حساب ክንዶ ክንከድ ከም ዝኽንኽእል ዓለም ክሰምዕልና ንደለ እግዚአብሔር ይባርኮም ለህዝብና ሰላም ይዓድለልና ለመራሕትና እውን አይምሮ ይመጹተልና መጽሐፍ እንታይ ዝበለ ክንድ ትባሃም ክንድ ትጨቆን ንስኻ ሓግዞ መስክረሉ ንስኻ ፍትሐሉ ይዝበለሞ أبزياز يزلخو حزب ما مقلب يلخا حزب عالم دعاب حزب تقرأي لعب يلخا اتتقف عطرائي خوات زلوو اتتقدع زلدي خوات زلوو حمام حزب دو حمامنا يكون ليو حمام حزب دو حمامنا يكون ليو
ህዝብ በየኻኔ ኻተማ ትርምስ መሰለኻ ህዝብ ትግራይ እናሞተ ስደተኛ እንዳሞተ ንስኻ ሕማሙ ደይስምዐካንዮ ንስኻ ትበልዕ ንስኻ ትክደን ኣለኻ ካብ አልጋ ተማርጽ ኣለኻ ካብ ምግቢ ተማርጽ ኣለኻ ካብ ክዳን ተማርጽ ኣለኻ አካልካ ህዝብ ግን ዝበልዕ ሲኑ ብሰራሕታ ይመውት ኣሎ እሞ እንታይ ዳ ትገብር ኣለኻ ታብሎም ጀሚርካ ንቓሕ حمام هزبخا حمام كايقا تسيخا كلنا دمت خنكون بزوع تغرب الكا سلام نعخون سلام نخل علم يخون I'm gonna say a few words in English actually አይተን አለሁን ምትገኛ መጀመሪያ አይተን አለሁን ስለምን ይሄው ይሁን እንግሊዝኛ ወይ ለሎሞ our respected guests brothers and sisters all friends who have come in different areas the one you are here to support or to be a voice for the voiceless as we all know since 2020 the people of Tigray have been suffering especially the people who have been displaced from the northern Humora, southern part of Tigray and the other areas they have been suffering because of the lack of medicine, for the lack of food, because of the lack of medicine. Now the Archbishop of the Manbar Salam Orthodox Christian, I'm sending this message not from me. This message delivered to you on behalf of the Holy Synod of Tigray Orthodox Christian. We are sending this urgent message to the government, the interim government of Tigray, as well as to the government of Ethiopia. We would like to say, please, and please, show us your act, fulfill the agreement of Pretoria. Please let our people to go to their homeland. We're begging you in the almighty name of God. Please fulfill your agreement. Also, we would like to send our urgent message to the African Union. You see what the people of Tigray have been doing. The people of Tigray, even after the agreement, after the peace agreement, still our people have been suffering. Please stand for action. Word with action without action is meaningless. I'm sending you, our brothers and sisters who live throughout the world. Please stand for the people of Tigray. Please be the voice for the voiceless, which are the people of Tigray. This is my urgent message to you all. May God bless you all. هاي هنغنينا هنبسكين هنقناون እንዳተከታተልኩም እቲ ተኣትዩ ዘሎ መፅዓ ክትግበሩ ክትኩስኩሱን ኣጎና ክትኮኑን ፀወት ተባሂሉ ያኪል አብኬና ምንበር አካልና ዝጎደልና نعباي تقرأوا ياكل حزبنا لما ربتوا يملسوا عريسنا سريحنا كنبلع نحن أول كم سرنا مربت علنا ملسونا ياكل نسوات حياتنا مسوات بصوتنا نخلي وقرن تقرأي نعم تقرأي ياكل علم تسمعنا بريتوريا يتدور تقرأي
يطوف يتدور ياكل دمنا وقالوا دم بزوجنا وقالوا هزنا وأخلو ياكل يا مربتنا ولسنا رشاتنا وطرنا عين نبرن ياكل أنا نادو اسكي نتوم بمعنى خوينم سمعنا زلو دمتنا مسائل كوينو كوصعو منتات بحضر بجرحنا ياكل حمشاي كرمتي أوكيندا منبر ياكل مسكوري مستماش كمكرا منبر ياكل نعناول سمريت سمهرشا سمرسي إينا ياكل أبتعدي يرتي زنبر زلو هزمنا ناكل ياكل وعلي رجايا مملس يتدور زادوي هذا الناس تقرأي يرقاقت نعناول سرحنا سعرنا كنبر نمربتنا ملاسنا ياكل دمسنا علم تسمعنا تسمعيو معاونا زي العلم كم سنتا ادعونا يلنان اللو هيتبالو يلنان مرحنا تقرأي دمتنا تسمع قبالو ياكل حمشي عمد اوكينا منبر غني لنا مدبنا قصتيو